عسلامة وإن شاء الله كل عام وانتم بخير. اليوم باش نعملو كريمة الزبدة بطريقة سهلة وناجحة 100%. أول حاجة ال bol اللي نستعملوها لازم تكون شايحة. خذينا 3 صفار بيض، فانيليا، وخلطناها بالقدا. ال sirop خذيت 250 جرام سكر عادي، وزدت عليه 125 جرام ماء. وحطيناهم على النار. خليط البيض لازم يبيض كيما هكا. وقت اللي يوصل ال sirop ل 118 درجة طفي عليه ونزيدو للبيض بشوية بشوية، نعملوه كيما الخيط. لنا زدت معاه 100 جرام شوكولاتة بيضة، هذه حاجة اختيارية، ما تخافوش الشوكولاتة تذوب بالسخانة متاع ال sirop. نقعدو نحركو ما نقصوش حتى يبرد. بعد ما يبرد الخليط نزيدو 500 جرام زبدة بشوية حتى نتحصل على كريمة زبدة تعمل الكيف. هذه كريمة زبدة originale، نجم تخدموا بها الجاتو متاعكم. إذا حبيتوا تنكهوها بأي حاجة، أنا عملت 100 جرام بوفريوة اللي هو البندق، رحيته وبعد زدته على الخليط بتاع الزبدة. ما شاء الله كريمة الزبدة عندي هنا حاضرة، بنينة وفي وحتعمل الكيف. نجم تزين بها ال gâteau، ال cupcake، أي حاجة. وصحة.